ما نخافوش من المشاكل نحكيو عليهم في خطوه، والخطوه الجايه باش نحكيو على مشاكل الاداره التونسيه. انفتح الإدارة. La télédéclaration, donc c'est une imposition pour les grandes entreprises qui ont un chiffre d'affaires supérieur à 1 million de dinars. Donc, ils sont tenus de déclarer à le système de digitalisation. Ou بعد donc هبطت شويه دونك هبطوا في البلاتفورم الاولى هبط 500000 وبعد توا ديرنييرمون وصل حتى ل 100000 دينار اللي لونتربريز اللي يعمل شيفر دافير اكثر من 100000 دينار اللي توني باش يصب لي ديكلاراسيون نتاعو اترافير لا ديجيتاليزاسيون اترافير سكون ابل لا télédéclaration ou bien la téléliquidation. L'obligation de la télédéclaration c'est une obligation à partir du mois de mars. من الموان دو مارس وحنا جايين ما نجموا نصبوا pour les entreprises qui ont un chiffre d'affaires اكثر من 100000 دينار كان اترافير لي زابليكاسيون اللي عملتهم وزاره الماليه. اذا كان تمشي تصب انت مانويلمون راك مطالب باش تخلص 200 دينار. الوغ سي عزام سوالمية خلص 200 دينار ولا مازلت؟ امورنا واضحه امورنا واضحه. انا خويا ديجا خلصت ال 200 الاولانيين خاطر ما خلطتش الكلي ديجا تاخذ وقت باش تنجم تعملها. موضوعنا اليوم في فاتح الاداره لا تيلي ديكلاراسيون. خليت دونك الضيف نتاعنا اللي هو دونك سي صابر العوني اكسبير كونتابل و دونك مونداتير دو جوستيس اللي مشينا له سالناه على الموضوع هذايا. حبينا نسالوا بالطبيعه مصالح وزاره الماليه ديريكتومون لكن وعدونا يجاوبونا الجمعه الجايه دونك باش نتواجدوا لهم الجمعه الجايه باش يعطيونا اكثر توضيحات. لكن سمعنا اللي تيلي ديكلاراسيون لازمه لكن فيها برشا مشاكل الفتره هذه. دايوغ حبينا نفهموا ديجا شنو هما لي بوسيبيليتي اللي موجودين عند الشركات اليوم كي لازمهم يتعداو للتيلي ديكلاراسيون. اسكو عندهم خيارات والا لا؟ لي تروا بوسيبيليتي يا اما الديكلاراسيون مانيوال العاديه تمشي السوسيتي ولا المواطن يسو دي بلاس الكيشي دو لامبون تاعو ويعمر ديكلاراسيون ويخلص لاموند تاع 200 دينار. Deuxième possibilité, on a la télédéclaration. عنده يمشي ياخذ السيرتيفيكاسيون الكترونيك نتاعو ويعمل يولي كل شيء بالبلاتفورم تاع وزاره الماليه يدخل يعمر افيك فيها اوتوريزاسيون دو بريليفمون من البنكه يهز اون اوتوريزاسيون دو بريليفمون افيك اون دوموند داديزيون يعطيوه ان مود باس ويعطيوه ان اكسي يولي يدخل على البلاتفورم يعمر ويصير بريليفمون اوتوماتيك من الكونت نتاعو. سينو اون لا تيلي ليكيداسيون هذه بالنسبه للعباد اللي ما يحبش يصير لهم بريليفمون اوتوماتيك من الكونت نتاعو عنده البوسيبيليتي باش يعمل السيزي دي دوني نتاعو على البلاتفورم لكن اللي توني باش يمشي سو ديبلاسي للكيشي معناتها دو بيرو نتاعو هو الادمينستراسيون باش يخلص سور بلاس. لا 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 هذه الاخرانيه لازمني نفهمها يا عزام. كانك تعرف تعاود تركب الكابلوات بالكدا مخي ما عادش يحب يفهم. نحكيو على الديجيتاليزاسيون معناها كل شيء نورمالمون لازم يتم عن بعد. والتيلي ليكيداسيون تعمر كل شيء الديكلاراسيون تاعك اون ليني اما تمشي تخلص في الغسالة دي فينانس كيما فيزيكمون. نحب نفهم كيما المضمون اللي قال لك اون ليني وايفينمون كليت عليه الدنيا بعضها من بعد قال لك تمشي جوست للبوسطه تخلصك ال 5000 تشرجي الكارته تشد الصف يكون باش تشدوا في البلديه او تشدوا في البوسطه. الساتيسفاكسيون مضمونه. ان توكا بور فينير العباد اللي مازالت واهقه نحبوا نشجعوهم كيفاش بالضبط نجموا ناخذوا الكلي هذيا. شنو هما الاجراءات؟ يظهروا مش صعاب الاجراءات. عندنا تيلي ديكلاراسيون عندنا دو بوسيبيليتي عندنا لابليكاسيون ديجيغو وعندنا الكلي نتاع لا ان سي او. لابليكاسيون نتاع ديجيغو كيف عندك اوتوريزاسيون دو بريليفمون وفما دوموند داديزيون تاخذهم من البيرو دو كونترول نتاعك انت نتاع الانتربريز اللي تتبعها وتمشي تولي عندك يعطيك ان مود باس يعطيك اكسي تولي تدخل على البلاتفورم وتعمر. لكن المشكل في الديجيغو هذيا اللي المانيبيولاسيون نتاعو صعيبه شويه. علاش مانيبيولاسيون؟ لانه شاك فوا فوز ايت توني دو ريسيفوار ان اس ام اس كو لونتري كيما نقولوا سي اون مانيبيولاسيون بيرسونيل سيرتيفيكاسيون تري بيرسونيل معناتها لا بيرسون اللي مش تدخل شاك فوا يبعث له يقعد يستنى ان يرجع له ان اس ام اس باش ينجم يدخل يعمل السيزي تاع لي زوبيراسيون نتاعو. اون بلوس المشكل زاد فيه شويه ديجيغو هذيا انه الناس دون فاسون جينيرال مش ديما لي ديكلاراسيون بصفه عامه نخطو في اخر الوقت باش تلقى الناس الكل داخله في لو ميم طون مثلا لو 28 تلقى لو جور دو 28 الناس الكل على الابليكاسيون. السيستيم ماهوش تري بيرفورمون باش يقبل معناتها النومبر هذاك لامبورتون تاع الناس اللي باش تدخل تسيزي على الديجيكو. دونك فما سكون ابل لي كلي تاع لا ان سي او هذا كيف فما اون دوموند
تمشي تاخذها اون سيرتيفيكاسيون الكترونيك تاخذها من الانسيو اللي هي في البول تكنولوجيك نتاع الغزاله. فما ان فورمولير تعمر، فما برايس تهزم وراق ريجستر دو كوميرس وكيلكو بابيي افيك دونك بايمون فلاش اللي هو في لي زونفيرون دو 85 دينار. دونك تصب لي دوموند نتاعك تقعد تستنى اونتر 10 و 15 جور، بعد تمشي تاخذ الفلاش نتاعك يسيفي خذت الفلاش تتعدى به للتونيبس اللي في باب العسل جست باش يعمل لك اون اكتيفاسيون للفلاش نتاعك. والفلاش هذايا ماهوش انيكمون لي ديكلاراسيون فيسكال، مي يصلح لك لي ديكلاراسيون الكل. تنجم تصب بيه الفيسكال كما تنجم تصب بيه لي ديكلاراسيون تاع سي ان اس سوسيال، كيما اوسي تنجم يعمل لك اكسي باش تشوف لي زونتربريز بوبليك لي زابيل دوفر لي زاشا تاع المارشي بوبليك، تلقى معناتها يحل لك تو سكي ديجيتاليزاسيون تاع ليتا تنجم تخدم بها بالفلاش هذه. تنجم تصب به بجارك، الصبين الكل موجود مع الكلي بتاع الديجيغو. الحاجه اللي غريبه شويه كمان عزام كي نحكيو على لي دو سوليوشن، الديجيغو اللي هي لا سوليوشن لا بلو ديجيتال ديزون لا كلي لا حتى شيء اون بان الفتره هذه. يصير على خاطر احنا دولة يصير على القوي والضعيف بشكل عام. مازلنا داخلين في عالم جديد يتسمى. مي لهنا طارق عندي تعليق صغير برشا. انا ننصح كل انتربرونور انه ينحي المشكله هذه من راسه ويحطها في رقبه الكونتابل ولا الاكسبير كونتابل اللي يخدم معاه. راهو الانتربرونور ما يلزموش يركز في حاجه غير انه يبيع ويشري ويعمل شيفر دافير. واحسن طريقه لهذايا انه يستعمل السويفر باش يعدي لي زانفورماسيون نتاعو الكل، والكونتابل نتاعو من الشيره الاخرى ياخذ هذايا ويتلاها باللي زيليمون كونتابل. هذايا باش نحكيو عليه بعد شويه في اي بزنس.